السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الأوفياء، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. لكم خوتي هذا ال live اليوم ما كانش في ال programme، mais البارح في ال live تاع البارح نسينا واحد les articles ما درناهمش في ال live، حبينا نزيد نكملوهم لكم اليوم، نوروهم لكم اليوم. خليكم تعرفوا بارطاجوا لنا خوتي غير ال live، الله يحفظكم. بارطاجوا لنا خوتي غير ال live الله يحفظكم، ماشي يلحق كامل les clients تاعنا. المهم خوتي الرابط تاع قناة اليوتيوب تاعنا راه في les commentaires، اللي مش abonné فيها يدخل abonner ويفعل الجرس باش يولي يلحقكم هكذا كل يوم جديد. Puisque بزاف les clients بعثوا لنا قالوا لنا ما جاو لينا وعيطونا في التليفون قالك ما عندناش الفيسبوك، ديروا لنا قناة تاع اليوتيوب باش نبداو نشوفوا السلعة تاعكم. المهم خوتي كاين هذا ال sortie de bain اليوم، هذا دخل sortie de bain dentelle، هذا راه solde فيه trois pièces femme. هذا باه كان في ال programme تاع ال live ما درناش اليوم، نديروه اليوم. هذا في sortie de bain، وهذه سربيته تاعو، وهذا الفوطه تاعو في غير ذاك خوتي. هذا راه solde، هذا كان مع الاول 620,000، دوكا راه 400 برك، 400. كاين كمية محدودة ما شاء الله. حافظك اختي سلامه من تيارت، مرحبا بك اختي. راهم جاوني بزاف اليوم les clients تيارت ومستغانم ووهران. هذا بالدونتيل تاعو، هذا 400، هذا راه solde خوتي، كاين كمية محدودة زين. وكاين هذا les piques، هذا couvre-lit، هذا دور، هذا couvre-lit دراستي، ال couvre-lit تاع ترك 4 pièces. هذا فيه ال pique هذا تاعو، وفيه زوج مخايد و drap. هذا 270,000، فيه بزاف les motifs، زيدوا les motifs. كاين هذا ال motif، كاين هذا ثاني ال motif تاعو، هذا كاع 270 خوتي، سوا ما تلقاش بلاصة اخرى بال garantie 270,000. زين كاين هذا ثاني، هذا ال motif ثاني شباب بزاف، هاد الجزء les clients قاوها خلاص راه عاود دخلوه. هذا بحثنا بزاف على les clients خوتي، راهم دخل هذا ال motif. راني جاية من ادرار غدوه ان شاء الله. مرحبا بك اختي، ومرحبا بناس ادرار، ومرحبا بك تشرفين اختي. كاين هذا 270، هذا ثاني 290. بارطاجوا لنا خوتي ال live الله يحفظكم. كاين هذا les motifs كامل راهم disponibles. سلام ما شاء الله، ربي يبارك ان شاء الله، ندي جهازي كامل عندك. مرحبا بك اختي سند روحي، الله يبارك. ام ادم مرحبا بك اختي، الله يحفظك، راكم في القمه بدون منازع. الله يحفظك خويا الياس، تحياتي لك. هذا 270,000 ثاني motif، هذو كامل les motifs تاعهم. الله يبارك حبيبي، راك عجبني، لازم ترجع وزير تجارة. الله يسلمك خويا، بصح لا خويا راك عارف. هذا 270، حنا غير تحت التجارة، ماناش تاع وزير تجارة، ما نقدروش نستحمل المسؤولية. هذا 270، c'est bon. كاين خوتي couvre-lit، هذا اللي جا سقسى لينا بزاف ثاني عاود دخل. هذا ال couvre-lit تاعو، هذا يجي دا يجي double face، يشوف تحت كيجي. راهم داو بزاف les clients وجاو داو منه اليوم، وجاو يسقسوا عليه اليوم. هذا زدنا هبطنا له، هذا يجي جديد double face هكذا، ويجي هذا ال face تاعو. هذا 360,000، هذا 360,000، زدنا هبطنا له على جاكم خوتي 360,000. في les couleurs، زيد شوفوا les couleurs يوسف، شدها عطية. كاين هذا ال couleur، هذا ال rose تاعو ما شاء الله. تليفوني مش راجل تصوركم. مرحبا بك اختي، سلعه وسومه، الله يبارك، الله يحفظك اختي. هاك خير الدين les valises ما دخلوش في ال rose clair، est-ce que يجوا يلقاو الحانوت مفتوح. اختي رانا فاتحين، رانا كل يوم اختي فاتحين، ما à part جمعني ما نخدموش من 8:30 الصباح ل 7 العشية. الله يبارك، سلعه ما شاء الله، ما تعرفش واش تغير. الله يحفظك اختي. زيد كاين خوتي هذا drap 3 pièces، هذا البارح درنا لكم deux places، واليوم هذا بلاصة. هذا في جي، حط شو les couleurs تاعو. هذا يجي فيه drap housse 90، مطله كبيرة كاع تاع بلاصة 90. الله يعاونك خير دير، الله يحفظك. La housse 90، ويجي فيه drap 2 متر 1 متر 60، ويجي فيه المخدة. هذا 90 برك 90. 90. في بزاف les motifs خاوتي، في بالك واحد ثاني واحد 100 motif. المهم تاع بلاصة البارح تاع 150 راه كاين، وهذا تاع بلاصه. شكون بعثوا لنا البارح؟ هذا نسينا باش نحطوه في ال live تاع البارح، كان في ال programme، كي كانت ساعة بزاف نسينا. زين، كاين هذه mini serviette خاوتي، هذه mini serviette تركي، هذه فيها سته، فيها 60 50 على 30، سربيته صغيرة مش تاع الوجه هذه خاوتي، باش يكون في العلم. mini serviette هذه 200 mille، 200,000، فيها سته. ما شاء الله، سلعه شابه نشبع عندكم، الله يبارك، الله يحفظك اختي. زيد، c'est bon هذا لهنا، c'est bon هاتي. كاين هذه tapis اللي درناها اليوم solde، هذه tapis solde فيها 2 متر تاع 1 متر 60 وزوج les cendriers. هذه كانت 13 و50 تركيه، هذه خوتي راهي 850، 850. زيد شو اجبد les couleurs تاعها، فيها ال couleur هذا وفيها هذا ال couleur هذا. ربي يبارك لكم، الله يبارك، الله يحفظك اختي. هذه solde، هذه ثاني كميه، كاين كمية محدوده. زيد هذه بارطاجونا غير live، الله يحفظكم. يمات ونصدم عندكم، تهلاو فينا. مرحبا بك اختي، الله يبارك فيكم اصيل، الله يحفظك اختي. زيد هذه 850 راهي solde خاوتي، كاين كمية محدوده. كاين هذه la couleur ال jaune تاعها ثاني كاينه. tapis gazon ورينا اختي، tapis gazon لازم نروح ملهيه وكاين les clients بزاف ملهين، صافي ما نقدرش نروح ملهيه، ندير لكم live spécial عليهم. زيد هذه c'est bon، هذه ال couleur تاع 850 mille. وكاين هذا tapis دخل اليوم، هذا بيه ب les cendriers تاعو، هذا tapis طروادي في الترك. خويا جبتو هذوك السجاد تاع الصلاة هذيك اللي شي ما عندك، واحد المراة دات لي صلايه من يدي. اختي راني حاسي عليك اختي، كاينه مرحبا بك، كاينين كاع les couleurs تاعها. جبتو صلايه عروس هذيك، هذه 750 خاوتي. جيت لكم نهار السبت، الله يبارك، سلعه وسومه، بصح الغاشي عظيم، ان شاء الله نعاود نضرب لكم دارا ربي كلهم. راه في الله حافظك اختي، مرحبا بك. oui اختي راه بزاف غاشي، راهم يجونا كاع من الولايات، صافي يدير ساحفونا برك، يجوا دخله بالداله برك. خويا الله يبارك، ما شاء الله تبارك الله، ربي يزيد لك ويقدرك اخي، الله يحفظك اختي زهره. خويا الله يسعدك، les cendriers في البوردو ماشي صغار بزاف؟ لا اختي كبار بزاف، هما مش بانوا لك. هات شوف، كاين هذه اختي صلايه اللي قلت عليها، صلايه هذه صلايه عروسه، هذه حنا نسموها صلايه عروسه، هذه 140 mille، كاينه les couleurs و les motifs فيها. هذيك ال motif، هذا deuxième، هذيك ال rose. بارطاجونا غير live الله يحفظكم اختي خاوتي. كاين هذه bleu vert، c'est bon. هذو راهم كاينين ثاني، كاين les couleurs تاعهم. دخلوا الاخت اللي قالت لي وحده داتها من يديها، راهم دخلت تقدر تجديها، ماشي مشكل اختي، مرحبا بك. المهم خاوتي بارطاجونا غير live الله يحفظكم، وتهلاو في روحتكم خاوتي. وما تنساش خاوتي كي تجوا لل magasin واش من بلاصة عين دفله اختي، ما تنساوش خاوتي غير les pavettes، les pavettes برك، هذا مكان. ومرحبا بكم كامل خوتي، ومازال كاين جديد ان شاء الله، نزيدو نطلقوا في التصاور حشيه، تابعوا يبقى تبعوا فينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي كامل لكم متتبعين فيا، السلام عليكم.